فالآن أرجو من طالب قسم العربي والإنجليزي للحفاظ محمد نبيل أن يتشرف أمام معاليكم ويظهر نزواته وأحاسيسه أمام. الحمد لله الذي أحسن تدبير الكائنات، فخلق الأرض والسماوات وأنزل الماء الفرات فأخرج به الحب والنبات، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه نجوم طريق الأمم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. رئيس البرنامج وضيوفنا الكرام وإخواننا الأعزة، إني أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة حول الآية القرآنية وإنك لعلى خلق عظيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الدنيا كيف يكون الأخلاق. رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الدنيا كيف يكون التلامح. رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الدنيا كيف يكون الغفران. وأنا أعجب كل العجب لأمة قال ربنا في حقها: كنتم خير أمة أخرجت للناس. الآن على أرض الواقع لا تسمع إلا مسلم قتل مسلما، مسلم يغتاب مسلما، مسلم يتكلم في عرض مسلم، مسلم يتكلم عن أخيه بالغيبة والنميمة. وأنا أسألكم بالله، أهذه هي أخلاق إسلامنا؟ أهذه هي أخلاق نبينا صلى الله عليه وسلم؟ أيها السادة، شبابنا للأسف الشديد لا يعرف شيئا عن رسول الله الآن ولا عن صحابة رسول الله الآن. أفيقوا فالأمر جد خطير. ورضي الله عمر إذ يقول: لقد كنا أذلاء فأعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. مساجدنا أصبحت خاوية إلا من رحم ربه. من الفروض في صلاة الفجر لا تجد إلا 2، وربما يؤذن المؤذن ويذهب إلى بيته ولا أحد يصلي. شبابنا الآن يجلسون على المواقع التواصل الاجتماعي وقبيل الفجر بقليل يدخل فينام. وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. سنسأل بين يدي الله يوم القيامة، وسؤال سيكون صعب والإجابة سيكون أصعب، ولأنك لم تعد لذلك الأمر جوابا. أفيقوا يا أمة محمد، الأمر جد خطير. سلوا أبناءكم الآن وماذا يعرفون عن النبي صلى الله عليه وسلم. سلوا أبناءكم ماذا يعرفون عن أخلاق الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. سلوا نساءكم ماذا يعرفن عن حياء نساء النبي صلى الله عليه وسلم. الآن فتشوا عن أخلاق المسلمين، ستجد أنها قد كفنت ودفنت. نسأل الله الستر والعافية. سلوا عن حياء المسلمين، ستجد أنه قد كفن ودفن. نسأل الله الستر والعافية. يا أمة محمد، أخلاقنا الآن هي التي تعبر عنا ورب الكعبة. أفيقوا، لا صدق فيما بيننا ولا حياء فيما بيننا ولا عتب فيما بيننا إلا من رحم ربي. مسلم يصلي بجوار مسلم ولا يكلم. الجار أصبح لا يكلم جاره الآن. والله ما هكذا كانت أخلاق المسلمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا من تحتفلون بالنبي صلى الله عليه وسلم، عودوا لأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. علموا أولادكم واعلموا أننا سنقف جميعا بين يدي الله، وستسأل عن ابنك وستسأل عن بناتك وستسأل عن زوجتك بين يدي الله يوم القيامة. فتشوا عن أمور ديننا فيما بيننا،
الأخ يكذب على أخيه، والأخت تكذب على أختها، الزوج يكذب على زوجته، والزوج تكذب على زوجها، الأولاد يكذبون على أبيهم، والأب يكذب على أبنائه. وهكذا ما كانت أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وأخلاق المسلمين. فمن منا يستطيع أن يدافع عن سنة رسول الله؟ وبيوتنا أصبحت خاوية من الكلام عن النبي صلى الله عليه وسلم. المصاحف في بيوتنا لا ينفض عنها الغبار إلا في شهر رمضان. من منا قام من نومه وسأل ابنه صلى أم لم يصلي، وسأل زوجته صلت أم لم. نسأل الله جل وعلا أن يوفقنا على الأعمال الصالحة المباركة، آمين يا رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ المبين.